اللهم صل على خير البشر. اعملوا لايك واشتراك واضغطوا على الجرس ليأتيكم جديد. ادعمونا في قناتنا الرياضة واكتبوا لنا في الكومنتار أسماء قد تكون في قائمة شهر مارس. وضمت القائمة الأولية للمنتخب المغربي أسماء جدد، تحديد قائمة أسود الأطلس و6 خسائر في بعض المراكز، من بينها أبرز الأسماء النجم ريال مدريد إبراهيم دياز و7 لاعبين من البطولة الاحترافية المغربية. وضعت قائمة واسعة أكثر من 40 لاعب وسيتم تقليصهم إلى 27. ينتظر القرار النهائي للنجم ريال مدريد إبراهيم دياز يمثل المغرب أو إسبانيا في مارس المقبل. ووجه دعوى 6 لاعبين من البطولة الاحترافية، ومن بين هذا اللاعبين الذين نادى عليهم المدرب وليد الركراكي إلى القائمة هم أيوب بن عبيد حارس مرمى الفتح الرباطي المغربي، ربيع حريمات لاعب الجيش الملكي اللاعب متألق في البطولة، يوسف مطيع حارس المرمى الوداد المتألق حتى هو مع الظهير الأيمن أيوب العملود لاعب الوداد ولاعب المنتخب المغربي، يحيى جبران لاعب الوداد متوسط الميدان المتألق، واللاعب جمال حركاس لاعب الوداد ولاعب الرجاء سابقا. ومن جهة أخرى كشفت مصادر متابعة أن الناخب الوطني يرغب في استدعاء عدد من اللاعبين الجدد لقائمة المنتخب وإعادة أسماء سابقة لها تمثلت قميص الأسود، من بينها عبد الله الرزاق حمد الله مهاجم الاتحاد جدة الذي يقدم مستوى كبير في الدوري السعودي في الفترات الأخيرة. ومن بين اللاعبين المرشحين بدور المشاركة في مباراة ودية قادمة سفيان الرحيمي مهاجم العين الإماراتي المتألق حتى هو معهم في الدوري الإماراتي، ويتميز بالسرعة والقوة والاختراق. ومن بينهم مهاجم مراد باتنا مهاجم الفتح السعودي الذي يتألق حتى هو في الدوري السعودي مع فريق الفتح، ويتميز حتى هو بقوته واختراقاته. المدافع جواد يميق مدافع الوحدة السعودي الذي يتألق مع الوحدة ويتميز بقوته وصلابته في الدفاع. مهاجم إلياس أخوماش مهاجم فياريال الذي يتميز بسرعته واختراقاته وبتسجيله للأهداف، وبتميزه وتطوره أمام فريق في تطوره مع فريق فياريال. متوسط الميدان ياسين قشاط النادي الذي يلعب في لو هافر فرنسي ويتألق حتى هو، إضافة إلى إرجاع رايان مايي مهاجم ستوك سيتي والمتألق مع فريقه الإنجليزي. ونتمنى وليد الركراكي استحقاقات لمح الركراكي إلى احتمال إجراء التعديل على تشكيلة المنتخب المغربي لاستعداد نهائي بطولة إفريقيا وكأس أفريقيا التي ستستقبلها المغرب، وكأس العالم في أمريكا وكندا ومكسيك 2026. اعملوا لايك واشتراك واضغطوا على الجرس ليأتيكم الجديد. ادعمونا في قناتنا الرياضة واكتبوا لنا في الكومنتار
دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء.